السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ولقاكم هاد la vidéo في احسن الاحوال. في هاد la vidéo البنات بغيت نشارك معكم واحد المشروب البنات اللي هو زوين بزاف، مشروب الطاقة البنات، او مشروب الوحوش، او مشروب سحري لانه يستاهل البنات. كنحتاجوا البنات التمر مغسول ومحيد ليه اللب، وكنحتاجوا الزبيب منقي ومغسول، وكنحتاجوا الحليب على حسب نتيا وشحال بغيتي ديري، واش بغيتي ديري غير كاس اللي كنتي تشربيه ولا بغيتي ديري ليك ولوليداتك، داكشي على حسب. كنحتاجوا البنات قريعه ديال الزاج فاش غادي نديروا هاد المكونات. نبعدوا البنات على البلاستيك، ما نديروش البلاستيك لانه ماشي صحي. نديروا هكا قرعه ديال الزاج ولا نديروا قليله ديال الطين مزلجه، حتى هي راه كتساعد على الاختمار. كنديروا التمر ديالنا والزبيب وكنزيدوا عليهم الحليب وكنخليوهم ليلة كاملة يتخمروا، لان الزبيب والتمر كيساعدوا على التخمير. كتلقاي داك الحليب ولا بحال الرايب، وحتى المذاق ديالو كيشبه للرايب. المذاق ديالو البنات زوين وفن، ما غاديش تقولي ان المذاق ديالو خايب ما نقدرش نشربو ولا وليداتي ما غيشربوهش، بالعكس المذاق ديالو زوين وواعر. غير جربوها البنات وما غاديش تندموا والله. ليلى احسن حاجة انك ديريها لصحتك هي هذا المشروب، ما كيبقاوش يمرضوا لك الوليدات، وحتى نتيا ما كيجيوكش هاد الامراض ديال البرد دابا اللي كيجيو، رواح، الكحه، الحلاقم. كيعطيك الطاقة للجسم ديالك اللي كتخلي ان الامراض ما كتشدش فيك، كتكون عندك قوة وطاقة في الجسم ديالك. كتشربيه الصباح على الريق، كاس كطحنيه وكتشربيه الصباح على الريق، راه كيسهل الامتصاص ديال المواد الغذائية، الاحتواء ديالو على البروبيوتيك لانه مخمر، كيحسن الامتصاص ديال الامعاء وكيزيد الانتباه البنات والتركيز والفهم والاستيعاب، خصوصا عند الاطفال. اللي بغات الاطفال ديالها تولي كتستوعب وكتركز وذكيه تعطيها هذا المشروب. كيمد الجسم بالطاقة والنشاط والقدرة على تحمل الضغوطات النفسية والذهنية والبدنيه. كنتي مرهقة ولا كنتي ما قادراش عكزانه، هذا المشروب كيعطيك القوة والنشاط والطاقة، كتلقاي راسك قادرة تخدمي اكثر من 10 ديال السوايع بلا ما تملي، لانه كيعطي النشاط والحيوية وكيعطي الجسم كل ما كيحتاجو من الفيتامينات والمعادن. من بعد ما تخمر لينا، انا راه كان عندي déjà موجود، غير درت كمية واحدة اخرى باش نلقاها عاود مرة اخرى نشربها. كطحنيه مزيان في ال Moulinex ديالك بهذا الشكل هكا، كطحنيه مزيان. ما بغيتيش ديري الحليب ديري غير مع الماء، ديري الزبيب والتمر ديريهم مع الماء وبيتيهم ليلة كاملة، وفي الصباح شربيهم غير هما كيجيو حلوين. الحليب كيحيد ديك الحلاوة اللي كتكون هكا بزاف، انا ما كنقدرش نشربو هكا غير بالماء لانه كيجيني حلو. اما الناس اللي ما كيبغيوش الحليب يديروه غير مع الماء، حتى هو راه مفيد نفس الفوائد، لان الزبيب والتمر كيتخمروا. كتصفية من بعد ما كنطحنوه، كنصفيوه هكا، كنحيدوا له داك التخت، ديك القشرة ديال التمر ودوك العلف الصغير اللي كيكون هكا في الزبيب، باش ما كيبقاوش فيه دوك الشوائب، باش كتقدري تشربيه. والطعم ديالو زوين البنات، الطعم ديالو واعر، ممكن تناوليه 3 ديال المرات اسبوعيا. كيساعد على الشعور بالشبع اطول فترة ممكنة، كيحسك بالشبع. البنات اللي بغاو يضعفوا راه كيحسك بالشبع وفي نفس الوقت كيعطيك الطاقة. والبنات اللي بغاو يصححوا يشربوه بالليل، عنده جوج ديال الاستعمالات، بغيتي تضعفي راه كيضعف، وبغيتي تصححي راه كيصحح. بغيتي تصححي كتشربيه بالليل قبل ما تنعسي كاس كبير، وبغيتي تضعفي كتشربيه الصباح، تشربيه الصباح على الريق. وهذا هو العصير ديالنا البنات، كيجي بهذا الشكل هكا، كيجي بنين البنات، كيشبه المذاق ديالو للرايب، لان الحليب كيريب لينا مع الزبيب والتمر. ممكن انك تزيدي عليه المكسرات هكا، تزيدي عليه اللوز، الكركاع، الزنجلان. انا راه زدت عليه الزنجلان، كيعجبني بالمذاق ديال الزنجلان هكا بلا ما نطحنو فيه، كنديرو غير من الفوق هكا وكنخلطو وكنشربو. هاد المشروب البنات واعر وزوين، غير جربوه والله ما غادي تندموا، راه كيعاونكم على الامراض، ما كتمرضيش بزاف، وليداتك ما كيبقاوش يمرضوا بزاف، الوليدات اللي فيهم الحساسية ما كتحيد ليهم ديك الحساسية. وهذا الشيء اللي بغيت نشارك معكم البنات في هذا la vidéo، كنتمنى انكم تجربوا هذا العصير. والى فيديو مقبل ان شاء الله. ما تنساوناش من les likes و commentaire ات يكونوا زوينين، وشكرا لكم. بالفضل ديالكم القناة راه ماشية وكتطلع بشوي بشوي، شكرا لكم بزاف. والى فيديو مقبل ان شاء الله. bye bye عليكم، كنبغيكم بزاف البنات، كنحماق عليكم. يلا بالسلامة عليكم، الى فيديو مقبل ان شاء الله بوصفه جديدة ان شاء الله.